السلام عليكم. قسمت العجينة باش نبدا نعبر فيها. طلعت بيها كاع الحبب، حاجة واحدة اخرى دي معايا. شوف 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 السم. ضبط. تاني مرة كنقولها لكم، الطرق ديال العجن poolish بيضة autolysée كاينة directe 4. المقادير كتختلف اي نوع ديال البيتزا اللي غادي تعجن. 3 الظروف المناخية كي دايرة، فوقاش نزيد العجينة، فوقاش نقص العجينة، فوقاش ندير الماء دافي، فوقاش ندير الماء بارد. هادشي بوحدو غنهضر عليه المرة الجاية. اللي كنقول لكم اللي كيبغي هاد la pâte يدخل la page يلقاها. تهلاو.